اتركنا لحالنا شوي لو سمحت. ليش عم تبكي؟ أنا بستاهل كل شي صار معي. صحيح أنت أذيتيني، بس كل شي صار معي من إيدي. مصطفى. لا، اليوم أنا اللي بدي أحكي وأنت رح تسمعي وبس، ماشي؟ أنت بالصدفة طلعتي بوشي. أنت اللي اخترتيني، أنا ما جبرتك. بالوقت اللي كنت عم بهرب فيه من فاطمة ومن حالي طلعتي أنت بوشي. لما نتخانق كنت راضيكي، بس لحتى عاقب حالي وعذب نفسي شلون تخليت عن فاطمة. كنت عم بكذب عليكي. فاطمة ما لها ذنب باللي صار، أنا ندل لأني تخليت عنها عند أول مصيبة واجهتها مشان أنانيتي وغبائي. أنت طلعتي لي ووهمت حالي إني بحبك ولقيت بديل عنها. بس مشان أتهرب من الواقع. مثلت دول الرجال اللي بيحبك وبيخاف عليكي والمجنون فيكي، بس بالحقيقة أنا ما كنت هيك.